فهذا الطفل الذي أصبح مليونيرا، وهي قصة يعني غريبة جدا، فقصة مؤثرة جدا لطفل اللي غيولي مليونير في سن 14 سنة. وهذه مسألة اللي هي غريبة جدا ومسألة نادرا ما تحدث. هذا الطفل اللي غيعيش ظروف اللي صعبة جدا، ظروف الفقر وكذلك مرض الأم ديالو في أحد الأحياء الفقيرة في شيكاغو. هذا الطفل غيعيش واحد الظروف صعبة جدا، غيشوف الأم ديالو كتألم حداه ومريضة، وغيشوف بأن الظروف ديال الفقر، والأم ديالو تعيل 3 ديال خوتو وهو الرابع معهم. فهذا الشيء كله دفعو لأنه باغي التغيير، بغى يغير الحياة ديالو ل 180 درجة، ويجعل الأم ديالو أنه هو اللي غيعولها، هو اللي غيتكلف بها والمصاريف ديالو بكل شيء. هذا الطفل غيدخل لعالم البيزنس وعالم البيع والشراء والمشاريع في واحد السن مبكرة جدا. تابعوا معي هذه القصة، فهي قصة والله مثيرة جدا، وأنا عجبتني بزاف وأثرت فيا بزاف. فهذا الطفل اللي كنهضروا على اليوم والقصة ديال اليوم عليه، فهو اسمه فرح غراي. هذا الطفل عاش في واحد الحي اللي هو من الأحياء ديال ولاية شيكاغو الأمريكية. هذا الحي كان معروف بالتعاطي ديالو للممنوعات وبيعها بشكل منتشر، واحد الانتشار كبير. وهذا الطفل بحكم أن الأم ديالو كانت مريضة واحد المرض شديد، فهو كان طفلا ملتزما وبعد على قاع الأشياء ديال الخطيئة، وكيحاول أنه يشوف شي حل المسألة ديالو وهذه المشكلة اللي عنده في الحياة ديالو ديال الفقر الشديد. فالأم ديالو كانت تتألم طول الليل وتعمل في النهار، كتخدم في النهار من أجل توفير القوت اليومي للأفراد ديال الأسرة ديالها، الأبناء ديالها. ويعني كان عندها مشكل كبير وكانت تتألم، وهو كان كيشوف هذا الشيء وكان يعني يعاني معاناة، لكن عطات لي واحد الشحنة كبيرة من أجل الانطلاق إلى عالم البيزنس لكي يغير واحد التغيير. ومن طبيعة الحال غيوصل لهذا التغيير وهو طفل، وهذا هو المثير في القصة. تابعوا معايا وما تمشوش فين. فأول شيء قام به هذا الطفل بالدخول ديالو إلى عالم البيزنس وعالم البيع والشراء، فهو كان شاف وراء أمه تتألم وتعمل رغم هذا الألم ورغم هذا المرض، فهي كانت تقاوم وكتعمل واحد السوايع طويلة باش تعاون الأسرة ديالها. فكان يتألم وبقى فيه الحال وبغى يدير شي حاجة. شنو غيدير؟ قرر أنه يبدأ يساعدها في بعض الأعمال، وهو مازال صغير، مازال الله 7 سنين أو أقل من 7 سنوات. فهذا شيء غريب وسبحان الله. تبعوا معي القصة فهي رائعة جدا. فهو فكر أنه يدير شي حاجة باش يعاون مو، بدا كيقلب، بدا كيعاونها في بعض الأعمال. شوية بانت لي واحد الفكرة رائعة جدا. الفكرة باش غيبدا هو أنه غيبدا يبيع بعض الكريمات، تقولوا حنا الكريمات، بعض المرهمات اللي هما يعني خاصين بالبشرة. بدا كيبيعهم، والزبناء ديالو كانوا من الجيران والأصدقاء ديال العائلة، يعني المعارف ديالو، يعني كما تقولوا في السيكتور. مشى في السيكتور ديالو وبدا كيبيع هاد المرهمات $1.50 المرهم الواحد، يعني واحد الدهنة ديال البشرة كان تيبيعها $1.50 الواحدة. وبدا كيخدم. من هنا بدا العمل ديالو، ومن هنا غيبدا الطفل هذا يبدا يتطور وغيوصل المليونير، يعني بدرجات وبشويه بشويه. وفي الطفوله ديالو يوصل المليونير في 14 سنه، فهذا امر تحقيق انجاز عظيم جدا. ومباشره من بعد ما فرح غراي هذا الطفل كان كيعاون امه باش انها تولي بخير وترتاح، وكيعاونها في الشغل ديالها، لكن وقع الشيء اللي كان خايف منه فرح غراي. هذا الشيء اللي كان متوقع، ومن بعد المرض ديال الام ديالو غيشتد على الحال وغادا تطيح بواحد النوبه قلبيه اللي هي خطيره. وهنا فرح غراي خاف على الام ديالو بزاف، فاضطر انه باش تحبس العمل، وانه هو اللي غيشتغل ويعين الاسره كلها ويعين امه. ومن التحديات الكبيره اللي كانت عنده هو ان الحي اللي كان كيسكن فيه فهو كان حي يبيع ويتاجر في الممنوعات، وكذلك يعني فيه بزاف ديال الانحراف. فهو كان هذا هو الخوف ديالو، لكن رغم ذلك كان عنده واحد العزيمه وواحد الاراده باش يستمر ويدخل لعالم البيزنس
باش ينقذ الأسرة ديالو وحتى الأم ديالو يعطيها واحد الراحة وينتشلها من هذا المرض، يعني أنه يخرجها من هذا المرض وباش تبرا وتولي بخير. يعني كان حلم ديالو وخدم لهذا الحلم بواحد الشحنة كبيرة من طبيعة الحال، ودخل في عالم البيزنس باش غادي يولي أكثر ويطور أكثر ويدخل مدخول يكون أكثر من أجل العائلة ديالو. الآن وهذه المرحلة هذه فغراي وصل لواحد المرحلة ديال 8 سنوات اللي هو كانت عنده يعني الكبر اللي هو مبكر، يعني بحال الرجولة المبكرة. طفل أصبح مثل الرجل، إنسان مسؤول ويعيل الأسرة. وهنا قرر تأسيس واحد بحال شي جمعية، وهي منتدى خاص بالأطفال اللي هما ديال الحي، أطفال اللي منهم منحرفين، منهم يعني كيحاول باش يخرجهم من عالم الانحراف، وبأنهم ما يتعاطاوش الممنوعات اللي هي خطيرة بالشكل لهم. فشنو دار؟ قام بهذا المنتدى اللي الأساس فيه ويعني الهدف فيه هو أنه يجمع واحد التبرعات مادية ومعنوية اللي هي غتجعلو أنه غيحقق شي أمور اللي هي زوينة حتى الحي اللي كيسكن فيه، الحي الفقير اللي كيسكن فيه. فالأطفال كان بزاف منهم كيشوف منهم اللي هما منحرفين وكيشوف بزاف غيدخلوا لعالم الانحراف، فهو قام بهذا المنتدى هذا وجمع فيه تبرعات كثيرة. هذا المنتدى فاستطاع غراي أنه يجمع واحد المبلغ كبير جدا اللي هو وصل 15,000 دولار في سن 8 سنوات، فهذا رقم قياسي. فاستطاع أنه يجمع هذا المبلغ، وكذلك اكتشف واحد الخطة جهنمية رائعة جدا اللي جعلته أنه ولا ذوك المكتسبات وكذلك جمع التبرعات ولا عنده شيء سهل جدا. فهو جعل في هذه الخطة أنه كيشوف الناس اللي كيرفضوا المنتوج ديالو واللي كيرفضوا التبرع، فجعلهم أنه كيسولهم وكيقبل منهم ذلك الرفض بصدر رحب، يعني تيقولوا ماشي مشكل، رفضتوا لي المنتوج ماشي مشكل. وكان كيطلب منهم أنهم يعطيوه خمسة الأشخاص اللي كيتوقعوا أنهم يشروا منه المنتوج. فهذه خطة رائعة جدا وخطة ذكية جدا، لأنه هادشي تعلموا من الناس ديال الحي، الناس اللي كتبيع وتشري في الممنوعات. فهو بدا كيتعلم منهم دي تروك، يعني كما تنقولوا كيتعلموا الحوايج ديال البيع والشراء، لكن كيبعد على مسألة ديال الانحراف والتعاطي للممنوعات. فهذا كان أمر رائع جدا من هذا الطفل الذكي صاحب الذكاء والفكر اللي هو رائع جدا، والدافع كان هو المرض ديال الأم ديالو. فمن هنا شنو كان كيدير الطفل؟ بدا كيشوف الناس اللي كيرفضوا كما قلت لكم تيرفضوا باش يشريو منه المنتوج او يتبرعوا في هذا المنتدى، كان كيجي عندهم وكيتقبل ذلك الرفض باش يخليهم على خاطرهم، وكان تيسولهم تيقول شكون كتوقعوا انه يبغي يشري مني هذا المنتوج؟ شي 5 الافراد، عطوني شي 5 الافراد اللي كتوقعوا، وكيمشي عند دوك 5 الافراد، يعني من هاد الناس اللي يرفضوا يشريو المنتوج منهم كيجبد الناس اللي غيشريو. هذه خطه ذكيه، بحال الطفل كان عنده الماركتين في الدماغ ديالو، كان خدا الماركتين هو طفل كيفاش غيوصل ويحقق هذا المستوى هذا. فاحنا كما تنقولوا دائما الرجل اللي كيوصل للتحقيق او حتى الطفل اللي كيوصل لتحقيق شي حاجه فتيكون عنده واحد الدافع. فالدافع حتى بالانجلي كيسموه ذا بوش فاكتور، يعني العامل الدافع. فهو الطفل كان عنده واحد العامل دافع اللي جعله انه يولي مليونير في 14 سنه. في الاخير هنا غنتحدثوا على النجاح ديال غراي، فرح غراي، يعني من بعد هاد يعني الانجازات اللي حققها، وكان من بعد داكشي ديال الاستثمارات اللي دار وهذا العمل اللي دار وداك المنتدى اللي دار، فهو دخل في الاذاعه وبدا كيخدم فيها والاستثمارات ديالو بالاموال وديك الشركه اللي فتح. فهو هنا جمع واحد الاموال كثيره اللي اهلته انه يستثمر استثمار كبير، وهاد الشركه اللي فتح اللي عطات لي واحد الشحنه وعطات لي واحد الدفعه انه يولي مليونير وفي واحد الظرف اللي هو وجيز جدا. يعني باش الانسان يصبح مليونير في ظرف تقريبا 7 سنوات او 8 سنوات، يعني في 14 سنه سيصبح مليونيرا اللي هو مشهور وخدا واحد الشهره كبيره، ومازال لحد الان كيحقق انجازات كبيره. فهذا الرجل يعني كانت عنده دوافع كبيره اللي جعلته انه غيطلع وغيولي رجل اللي هو يهضر عليه يعني بزاف ديال الاوساط الاجتماعيه، اللي هو كان الدفعه ديالو هو المرض ديال الام ديالو والدفعه ديالو والشحنه هو انه بغى يخرج من العالم ديال المحيط اللي كان فيه اللي كيشوفوا عالم ديال الانحراف، وبغى باش يغير
ووصل لتحقيق الهدف. هذه هي قصة اليوم، قصة رائعة جدا جدا كما لاحظتوا، بأنه كيفاش الإنسان بالصبر والمثابرة والعمل، وهذه قصة طفل. فهذا امر مثير وكيعطينا واحد الموتيفاسيون، يعني كيجعل الانسان انه يتحرك في شي حوايج يتحركوا في الداخل ديالو، بان الانسان خصو دائما يصبر والالتزام. لان الطفل ما يمكنش شي حاجه نوصل لها من غير انضباط. العمل والانضباط، يعني ماشي الانضباط بوحدو من دون عمل، وماشي العمل بوحدو من دون انضباط، يعني هاد الجوج بجوج تيكونوا يعني غاديين بتوازن، يعني الانضباط والعمل. هاد الطفل انضبط وبدا كيخدم وكيشتغل، وكان عنده واحد الدافع اساسي، هو بغى يغير من الوضع ديالو، فقام بالتغيير وبواحد الشكل كبير ب 180 درجه. تبارك الله عليكم. الى وصلتوا لهنا فهذا الفيديو عجبكم بزاف، الله يجازيكم بخير. حاولوا تقوموا بالنشر ديالو في نطاق واسع باش يكون تعم الفائده. وكذلك ما تنساوش الضغط على زر الجرس والاشتراك في القناه. الاشتراك ما تيكلفش شي حاجه، يعني داك الجوين هذاك كيتسمى الانتساب بوحدو، الانتساب هو بوحدو، لكن الاشتراك ما تيكلفش شي حاجه. وزيدوا واحد اللايك، وشكرا بزاف، والى فيديو اخر ان شاء الله قريب قادم ان شاء الله. تبارك الله عليكم.